مرحبا بكم، صحة فطوركم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كي نقولوا رمضان ما كانش اللي ما يسمعش بقلب اللوز. كيما راكم تشوفوا في الصورة اليوم رايحين نديروا لكم وصفة القلب اللوز. نبداو على بركة الله. اليوم رايحين نديروا كمية صغيرة، نديروا في سنيوة صغيرة كيما راكي تشوفي قد هذه هكذا. حنا نخدموا ميم طون. نعطيلك المقادير. نخليو الشيشه تاعنا دو كوتي، نروحو للسيرفو. تحطي كاس سكر، تحطي عليه اون طرونش دو سيترون. الا حبيتي ديري له قرنفل، انا نحب ندير له قرنفل، نرشقو بشويه قرنفل. تزيدي 2 كيسان ما. قرنفل يبقى اختياري، الا حبيتي ديريه ولا تنحيه كيما تحبي. تقدري ديري نجمة البحر ثاني تعطيلو نكهه مليحه. ميلونجي كامل السكر تاعك والماء كيما راكي تشوفي. تحطيه فوق نار يغلي. كيما راكي تشوفي حطيه فوق نار يغلي حتى يدير لك الغليه الاولى، وخليه 10 مينوت ابخي وطفي عليه. نخليوه. نروحوا للمقادير الاخرى. نجيبوا الشيشه تاعنا. شوفي انا درت النوعيه خشينه جدا كيما راكي تشوفي، نوعيه سبيسيال قلب اللوز. قولي له عطيلي سبيسيال قلب اللوز هكذا. نديرو له شويه ملح، شويه برك ما تكتريش، شويه فاني، نص مغرفه فاني. خلطنا المكونات الجافه تاعنا كامل كيما راكي تشوفي. حطيه بجيه. جيبي الميكسور تاعك حطي فيه. انا نقصلو شويه غاز بدات تغلي. ديري نص كاس سكر. انا نقصلو شويه ما نحبش يجي سكري. فوالا. ديري نص كاس زبده ولا مارغرين ولا سبري كيما حبيتي. انا اليوم درت مارغرين. ديري قيس فنجان صغير تاع قهوه كيما راكي تشوفي. ديري البن بالكاس اللي كيلنا، بالفنجان هذاك اللي كيلنا البن نكيلو به المزهر كيما راكي تشوفي. نميكسيو كامل المكونات تاعنا، ميكسيها كامل مليح حتى يذوب لك هذاك السكر. شوفي كيفاش جاتني الكريمه. نحطها ديريكتومون على سميد هكذا. حطي كامل السميد تاعك الخليط، حطيه كامل. شوفي كيفاش يجي. تخلي كامل هذيك الدشيشه مع الخليط وتخلط كامل. ونخليه يرتاح مدة نص ساعة ل 45 دقيقة. راح نجيب بابي فيلم
نغطيه نخليه اون دوميور حتى ل 45 مينوت. كذا كيما راكي تشوفي غطيتو كامل نخليه يتجه. نروحو للسيرو تاعنا نشوفوه بعد ما يغلي كامل. السيرو تاعك بعد ما يغلي لك يبدا يغلي خليه 10 مينوت وطفي عليه هكذا. انا يبدا غلى لي خليته 10 مينوت ونطفي عليه ونحط له 4 مغارف ما زهر كيما راكي تشوفي ونغطي عليه ونخليه دكوتي. نتلاقاو بعد نص ساعه ان شاء الله كي ترتاح الدشيشه تاعنا ونجيو. سقمي كامل الواجهه تاعك باش تجي مكملسه. ما تضغطيش عليها، ديري غير من الفوق باش حاولي ديري كامل السمك تاعها كامل كيف كيما راكي تشوفي. الزوموس تراسيها برك ما تقطعيهاش، تراسي لي كاري تاعك كيما حبيتي كبار صغار. بعد ما زينت القلب اللوز تاعي كامل كيما راكي تشوفي، انا كنت سخنت الكوشه تاعي على 200 درجه، خليتها حتى تسخن مليح وندخل البلاطو تاعي حتى يحمر لي كامل من التحت، يحمر غير من التحت ونعاودو نزيدو نشوفو. بعد بطبلنا كامل من التحت كيما راكي تشوفي في الجوانب. راني وريتها لك هاولك كي طبلنا كامل من الجوانب. جيبي بانسو شويه زبده ولا مارغرين ولا شويه سمن واش عندك، ديري له كامل من الفوق، دهنيه كامل مليح باش ما تجيكش يابسه، الطبقه الاولى ديال يابسه. ديراكتومون الفور تشعليلو من الفوق ونرجعوه للفور حتى يتحمر كامل. خليه يتحمر مليح باش تجي لك اللون شباب، ومن بعدك نعاودو نشوفوه. نحينا قلب اللوز تاعنا كيما راكي تشوفي غير كيما نحيتو من الفوق. سقيه ديراكتومون، ما تسقيش دفعه واحده، سقيه حتى يتشرب كيما راكي تشوفي. اللوز تاعي صغير كيما راكي تشوفي. نكتفي بهذا المقدار، خليه حتى يتشرب كامل وزيدي له طبقه ثانيه. كي شرب لنا كامل السيرو الاولاني زيدي له طبقه ثانيه، سقيه ثاني كامل كيما راكي تشوفي. جيبي السيلوفان تاعك ديري له من الفوق هكذا قبل ما يتشرب لك كامل السيرو، ديري له ما ديريش من الفوق خلاص، ديريه على الواجهه تاعو من هنا كيما راكي تشوفي. تسقيه كامل في الواجهه تاعو الاخر باش ما تيبسلكش كيما راكي تشوفي. هاد ليطاب مهمه جدا باش ينجح لك هاد القلب اللوز.
بعد ما غطيته نخليه ليله كامله. غدوه ان شاء الله نقطعوه ونقدموه في صحن تقديم. صباح الخير عليكم. بعد ما خلينا القلبلوس تاعنا ليله كامله وهو يتشرب، راكي تشوفي النتيجه. مازال ما نحيتلوش السيلوفان، نحيلو السيلوفان. شوفي كيفاش يجي القلبلوس تاعك. هاكولو جات كيما لا. هذه هي الوصفه تاعنا تاع القلبلوس كيما وريتها لك. نتبدا تجربيه وديري كامل لي زيتاب كيما درتها انا، كيما شفتيها في لا فيديو، باسكو كاع لي زيتاب اللي درتهم مهمين. نتمنى عجبتكم الوصفه تاع اليوم. نتلاقاو كي نقطعوه ان شاء الله في صحن تقديم. بعد ما طاب القلبلوس راكي تشوفي كيفاش يجي لا كولور تاعو ولا بريونس. كتشوفي كيفاش جات لا بريونس. القلبلوس تاعنا كيفاش جا. حقيقة روعة. إما لا هكذا نكون عطيت لك كامل لي زيتاب ومقادير تاع الوصفة تاع اليوم. نتمنى عجباتكم. للمزيد من المواصفات يرجى الاشتراك في قناة يوتيوب أو صفحة فيسبوك مطبخ حياتي. إلى الملتقى وإلى اللقاء.